كالعادة شو بنعمل؟ اسمي زياد اسعد شرف، ثالث اعدادي الف. بدنا صوتك يرن زي الطبلة هيك. زياد اسعد شرف، ثالث اعدادي الف. طيب والاسم الثاني؟ هذا عقبة والاول اعدادي جيم. طيب على الميكروفون هذا نوقف منيح هون هيك. شو رح نعمل؟ عزف على الايقاع. يلا. خلاص؟ طيب.